هذا تاني سميد خاوتي، complet فرينه، عندهم كلش. كاش طابور وهكا والو. صحاب مع فلسطين ظالمة أو مظلومة. والله الشيء اللي لفت انتباهي كي ندخل أسواق تجارية الكبرى في المغرب نجبر صندوق التبرعات. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. كحل يلي قلبك كحل كحل كحل. ها هو هذا الزيت، هذا يقولوا له الزيت، كانش عليه ولا طابور ولا والو خاوتي. تجي ترفدي واش تحبي. هذا زيت ارقان الله يبارك، هذا زيت الزيتون. ها هو الزيت في المغرب، وين تروحي تجبريه كاش مشكل، كاش طابور، كان والو، تشري واش تحبي كانش مشكل. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. شوفوا يا جماعة، شوفوا الله يبارك الكسكس المغربي الأشكال والأنواع، والله غير الخير الله يبارك. يما يما أنا نموت على المغرب، الخير الخير الله يبارك. اشكال الانواع jamais شفتها عندهم. وين تروحوا خاوتي تجبروه، او واحد اخر وين تروحوا تجبروه. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. والله غير عاش الملك، والله غير الله الوطن الملك. الحلويات المغربية الشهية.